حبيبي يا سيدي. الله شوفوا مع المنظر، مع المنظر. خذ راحتك، تصحى من النوم اتفاهم معاك، اصحى من النوم انت بس. اغيب كم ساعة تنام في سريري ها؟ انا اوريك. نعم شخر ارتاح. انت وراك شيء؟ ايه ولا همك؟ مساء الخير عليكم يا حلوين، اسعد الله اوقاتكم، جمعة طيبة عليكم بالخير باذن الله. لا تنسوا تقروا سورة الكهف. ادعو قبل المغرب، الله يستجيب دعائنا يا رب. بما انه اليوم جمعة يا جماعة الخير، جايب لكم افضل واقوى فكرة خيرية مرت علي. كيف؟ انه بسهم واحد تقدر تساهم في 33 باب او 33 شيء خيري من ابواب الصدقة. يعني السهم قيمته 333، بس انت ما ساهمت في شيء واحد. انت الصدقة هذه رايحة للارامل، للايتام، للمحتاجين، للامراض، الناس اللي عندهم امراض الله يشفينا ويشفيهم وما يقدروا يدفعوا حق العلاج، كل شيء، الناس اللي ما عندها فواتير كهرباء، اي انسان محتاج. فالله يعطيهم العافيه. الجمعيه هذه ما هي مخصصه في شيء واحد. ان شاء الله باذن الله اللي محتاج احنا نوقف معاك، واحنا باذن الله نكون عون لك بعد الله. ولازم تعرفوا انه هذه الصدقه يا جماعه الخير جاريه باقيه لك انت، اجرها ساري في حياتك، يجيك بعد مماتك بعد عمر طويل. الحلو كمان يا جماعه الخير انه هذا الوقف في مكه المكرمه وداخل حدود الحرم، يعني ان شاء الله باذن الله اجرك عظيم جدا. حكون انا اول المتبرعين في الجمعيه هذه. الله يعطيكم العافيه ويكسبنا ويكسبكم الاجر. لا تحرموا نفسكم ولا اهلكم ولا اصحابكم من هذا الاجر. الان اوريكم طريقه التبرع. يعطيكم العافيه. طيب يا جماعه الخير، الرابط اللي بحط لكم اياه، ترفعوا الشاشه هنا قيمه التبرع. تبرع الان سهل جدا ترى. تحط رقم جوالك هنا، نسوي دخول، بعدين يطلب منك الاسم هنا كامل، عامر، انا قلت روبوت. طيب حلو، بس نبغى قاعدين نعبي الدراجة النارية عشان يسوي لنا تسجيل. الحين تجيك رسالة، لا الرقم ناقص. حلو، تجيك رسالة هنا نصية، تحط الرقم اللي ترسل لك وتشوف طريقة الدفع. الآن بكفين ايش تبغى تدفعوا، مدى، ابل باي، بطاقة ائتمانية ابل باي. تمام، نسوي كذا 999. ما في رقم، ما في شيء واضح، قولوا لي ما في. لا تمام، يلا جاري معالجة طلبك، تم ارسال تبرعك بنجاح. الله يكسبنا ويكسبكم الاجر يا رب، ولا تنسوني من دعوتكم. شكرا. خلصت من المناديل المعطر، مسحت يدك، مسحت الجوال، مسحت القلم، مسحت كل شيء. ايش بك انت؟ تقدر انت بس يدك ورميت حتى. اي والله مسحت يدي ورميته. لا كل شيء تستخدمه فيه انت؟ انت جاي وسخان؟ لا. طيب هنا ترى ثقيل، تقول منشفة؟ ايه
كثر الله خيرك والله، عازمنا في شيف على الكورنيش. لف الكاميرا على امي، لف الكاميرا على امي. بانت البطاقة والرقم السري اللي ورا بان. لفيتها اصلا، لفيتها شكله ماسكها. لف الكاميرا على امي. خطير ترى. ها لف عشان ابوي يسوي المقطع ده. شوف يتردد. ما قادر. هنا الكلام الكبير. ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله. هذه الموزات هنا في شيف الكورنيش. شوفوا لون اللحمة كيف، ما شاء الله بالعافية. ها؟ كميتها كبيرة. كميتها كبيرة، ايوه ما شاء الله. واو. اسمع، مباراة الهلال والاتحاد، يعني نحن وانتو. نحن مين؟ انتو؟ مين نحن؟ لا دقيقة، مين نحن؟ مين انتو؟ انتو مين؟ والله مين احنا؟ انت طلعت؟ انت هلالي؟ انت هلال؟ نجدي انت؟ نجدي؟ من وين انت؟ انت من الملقا؟ ما يتدخل، ساقف الملقا؟ ما يتدخل. ايوه اعلنت هلاليتك ولا؟ اعلنت هلاليتي. متى؟ اليوم انا اعلن هلاليتي امام الملأ. والله؟ ايش بك؟ هذا كلام، هذا تتحسب وناس اللي تقوله؟ طيب ايش صار؟ انت قاعد تقول اعلن هلاليتي، يعني خلاص. حتى شوف، حتى بالمزح هذه يعني انت 34 سنه ولا 35 سنه ايش هو؟ تشجع الهلال؟ طيب ايش 34 35 ايش دخل ليه كل شوي تخش في العمر انت؟ انت ايش تبغى مني؟ ايش تبغى؟ عمرك يعني. ايوه لا. والله ايوه. طيب ايش قاعد كل شوي تجيبها؟ الواحد ما يصدق ينسى تجيبها. الواحد لا انجز شيء ولا شيء، سوى شيء في حياته ما أبا علي. اسمع، ليش تكبر؟ اقول لك المره الجايه ايش حيقول لنا والله وتشوف. شيء هذا. لا غير هذه قالها، ترى خلاص انتوا شوي 40 سنه. ايوه والله لا يقول لنا اياه. لانه كنتوا تعايروني بعمري. يا ذي بالله. والله كنت والله. صغنطوط، كانوا هذا إيه؟ صغنطوط كنت موت. ما زلت صغنطوط يا الحمد لله الحمد لله. صغنطوط غبلغو. لا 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 ابو علي لا لا أعلنت أنا؟ يا اخي اصبر، لا تنرفز وتجي تقول لي علنتها. نرفز كيف؟ لا نرفز تنرفز. من حقيقة ايش تسوي له؟ اوه صدمة ومن بين كل الناس علمني. ان شاء الله نهزمكم اليوم. والله يا فاهمة ما ينفع تقول كذا. طب اعطيني ايش اللي خلاك تشجع هلال؟ من يوم هلال. ايوه انا من ايام نواف، هو صغير مع نواف دمياط، مع كثير، مع شو اسمه، يوسف الثنيان. ايش دخل يوسف ثنيان؟ بس الثنيان هذا يلعب في الوحده مو صلاح. يوسف ثنيان صح موجود في الهلال صح. إيه. الهريفي الحذيفي في النصر ولا في فين انا؟ لعيبه تتعمق والله يا فاهم. لا نمشي لك اياه. بس ساقف الملقا انت. لا ما يتدخل اي جدا. والله صراحة الملك. اي ما يتدخل. يا رياض هو. لا الهلالية موجودين في كل مكان. احنا ايه بدك تدافع كمان؟ لو طولت هنا ممكن تسوي له مشكله. عمرك ذا ترى. بقول لك ايه؟ والله اليوم حتشوف، انت حتشوف ان شاء الله. لسه كمان؟ ايه حتشوف. ترتيبكم الاول صح؟ إيه. طيب باقينا احنا 3 مباريات، اذا كانت اثنين فوز. سيب الازرق، سيب اللحاف الازرق، خليها لي. قل لي سيب اللحاف الاسود. ايوه هذا اللي يتفائل فيه. لونه المفضل الازرق، ما يحب الاصفر مره. والله الدوري الماضي، الدوري اللي قبله والدوري اللي قبله ما قدرنا نفوز. علينا صح؟ خلاص الناس تبي تنتحش نفسك ها؟ والله الهلال تشجع متى تكون الهلال؟ عقدتكم الهلال، صح. احنا عقدتكم. والله تقولها. بقولها احنا عقدتكم والله. وكان الاهلي عقدتنا. ايه؟ كان الاهلي عقدتنا. بس احنا اكثر، احنا دائما نهزمكم، بالذات لما نتقابل في نهائيات، يا دوري 4 يا دوري 8. في الجولة 16 الكاس مو الدوري مو اللي قبله دوري 16 بهدلناكم في الجولة 16، والجولة 32 بكيناكم. انت ترد عليه والله العظيم. فك الكفر هذا، فك لي اياه.
فك لي اياه، اي شيء ازرق في البيت ده حقي. ليه ما ينفع؟ قفل ايش اللي خلاك؟ ايش اللي خلاك؟ لا ايش اللي خلاك؟ مو ستارة. ايش اللي خلاك تشجع الهلال؟ ايش اللي خلاك تشجع الهلال؟ خلاص يا حبوبة والله صفقاتنا الأخيرة كانت كويسة. لا تربينا، ترى ابوي زرع فينا. قولها بالصغر والله الواحد ما بيتكلم. ايش اللي خلاك تشجع الهلال؟ اليوم هو وعي لقى نفسه هلالي، ما يعني انك انت ما تشجع يعني الفريق ما قد جاب بطولة تشجع. يا أخي أنا من أول هلالي، بس أنا قاعد أجاملكم أقول لكم أنا اتحادي. في الراية ليه تطفي؟ تشكيلتنا اليوم 4. والله ما ينفع اقول لك ما ينفع. تعبتنا والله تعبنا منه. ولا الاتحاد يعني مستني واحد ينقص منه، لانه ما شاء الله تبارك الله الجمهور يغطي. جمهوركم كبير، جمهوركم قوي برضو. العالم ايوه العالم العربي كل جمهور الاتحاد موجود. كمل برضو جمهورنا احنا في كل المملكة وقوي وعالمي. الاتحاد اوه يا هلالي، اوه يا هلالي. طب مين رئيس الرابطة حقكم؟ أوه. ايش الاسئله دي؟ ترى هذه اسئله بزوره. مو خصوصيه. مين رابطه؟ 3 لعيبة تنقلوا من الهلال الان. مو لازم. بالضبط، حقه. ايش اسم المدرب حقكم؟ يا هو كل هذه اعرفها، ترى اسئله حق ابتدائيه. طب متى جاكم في اي دوري؟ شوف انت خليك في مدربك نانو سانتوس، تمام؟ ايه تمام؟ لا تخش في مدربنا، كل واحد له مدربه. يعني بس انت هلالي صميم. هلالي وحنهزمكم، والدوري هذا لنا. اوبا تعالي ليش تأذن قبل